اختلفت مباريات المرحلة الرابعة من المجموعة الثانية للدوري السوري لكرة القدم عن سابقتها، حيث ساهمت النتائج المسجلة بتعديلات على جدول الترتيب استثنت المتصدر الفتوة ووصيفه الوحدة الذي التقى بفريق المحافظة على ملعب تشرين. هاني الدهان فاجأ طه موسى بتسديدة مميزة سكنت الشباك البرتقالية مع الدقيقة 11. لاعبو حامل اللقب الوحدة لم يقدموا الأداء المطلوب، واقتصرت خطورتهم في الشوط الأول على حرة مباشرة تصدى لها الأزهر. الشوط الثاني لم يختلف عن سابقه، ومرة أخرى كاد الوحدة يعدل عن طريق الكرات الثابتة لولا يقظة الأزهر. مطالبة بجزاء كانت للاعب الوحدة البديل محمد باش بيوك الذي تعرض لدفع مفترض من لاعب المحافظة رائد كردي، ولكن حكم اللقاء أمر بمواصلة اللعب لتحمل الدقيقة 73 هدف تعزيز تقدم المحافظة برأس أنس بلحوس. والنهاية حملت 3 نقاط للمحافظة أنهت أزمة الثقة التي رافقت مسيرة الفريق في أول 3 مباريات مقابل تسجيل الخسارة الأولى لحامل اللقب هذا الموسم. استطاع يقدم مباراة كبيرة اليوم نادي المحافظة، طبعا على حساب أداء فريقنا كان متواضع اليوم. ما بنستحق الفوز، استحقينا الخسارة، ونحن بحاجة انه الفريق يخسر. مو عيب انه الفريق يخسر بقدر ما انه نتعلم من الدرس اللي اخذناه اليوم. لازم كنا نطلع من هالمرحلة، يعني مرحلة كانت خطرة كثير، الحمد لله اللي احنا عرفنا شلون تجاوزناها، وهذا فضل من الله طبعا اول شيء. وبشكر اللعيبة كلياتهم اللي أدوا، كانوا رجال بمعنى الكلمة. بشكر إدارة النادي اللي كانت عم تطول بالها علينا، عم تسامحنا. الحمد لله رب العالمين كنا رجال اليوم، نهديهم طبعا الفوز، وان شاء الله باذن الله نوعدهم انه قادمات احسن باذن الله. الحمد لله رب العالمين، الله كرمنا بالفوز اليوم بهمة الشباب. يعني الشباب كانوا حاسين بخطأهم انه عم نقدم بس ما في نتائج، بس اليوم كل الشباب تعاهدنا قبل المباراة انه اخي في دم، وان شاء الله اليوم كنا يعني انه نحقق نتيجة مع اداء، والحمد لله الله كرمنا بالفوز اليوم. في مباراة ابتدأت بالعناق والسلام وانتهت على غير ما بدأت عليه، تعادل فريقا مصفات بنياس والفتوة المتصدر سلبيا، وتقاسما نقاط المباراة في لقاء دانت فيه السيطرة بشكل كبير في الشوط الأول للاعبي الفتوة بإضاعتهم للعديد من الفرص على مرمى أسامة الحاج عمر. الشوط الثاني استمرت معه خطورة لاعبي الفتوة مع تألق الحاج عمر مجددا، ليكون التحول بحالة طرد الأولى على لاعب الفتوة محمد هزاع، لتكون بداية توتير أجواء المباراة التي شهدت خروجا عن النص أتبع ببطاقة حمراء ثانية على لاعب الفتوة ورد السلامة. ومع ذلك لم يستثمر مصفات بنياس النقص العددي في صفوف الفتوة، مع توقعات تشير إلى عقوبات ستصدر بحق من أساء في هذه المباراة. فريق قدم مباراة جيدة اليوم، أنا راضي عليهم. يعني اليوم المباراة مو بس تميزت بالنواحي الفنية، كمان كان في يعني خرجت بتصور ببعض مراحلها عن اللعب، صار في خشونة زائدة من فريق الفتوة. متحمسين بدهم يستمروا بالصدارة، بس بيستمروا بالصدارة باللعب مو بالخشونة اللي شفناها. المباراة كانت بين ايدينا بالشوط الأول، ضيعنا فرص عديدة ما استغليناها، وبالأخير هذا الفوتبول يعني فوز وخسارة، ولساتنا احنا بالصدارة. الحكم ما حب أعقب عن موضوع التحكيم برغم انه طردني يعني، والموجودين يعرف انه ما استحق الطرد. فرط فريق النواعير بفوز كان في متناوله، واكتفى بالتعادل بهدفين لهدفين في المباراة التي جمعته مع فريق الجهاد الذي واصلت جماهيره الوفية فرض نفسها كواحدة من الإشراقات التي يشهدها الدوري هذا العام. تقدم النواعير بهدفين في أول الأشواط تحمل معه لاعبو الفريق سيلا من الهجمات مع محاولات فريق الجهاد للتعديل، والأخطر تسديدة عباس عسل الجانبية. تقدم النواعير استمر حتى الدقيقة 88 حيث نجح البديل جمال درويش بتسجيل الهدف الأول لفريق الجهاد، أتبع بهدف ثان في اللحظات الأخيرة من الوقت بدل الضائع من اللاعب إبراهيم العلي.
وسط فرح في طرف جهاد وحسرة على ضياع النقاط بطريقة غريبة في طرف النواعير. والقاسم المشترك بين الطرفين كان الاستياء من مستوى التحكيم في المباراة. لو ما عيب لننسحب هلا من الدوري، لانه عيب. نحن انت لاعب انطرد، بس اللي ليش انطرد انا ما بزعل، بس يعني انت لعبه ماشيه مثل الهيرة، حكم بس اثروا عليه شويه، ضغط قلب اللعبه قلب. يعني لامتى بده يضل التحكيم هيك؟ بعدين حكم معاقب صار له سنه، ليش رجعوه؟ وبتعرفوا انه عم يسوي لك مشاكل. صدقا الحكام بيعطوا، بعض الحكام بيعطوا الدوري. الحمد لله قدرنا بهمة اللعيبه واصرينا على الفوز، اصرينا ان نفرح هذا الجمهور. الحمد لله يعني اخذنا نقطه هي بمثابه فوز الحمد لله يعني. المباراة الثانية على ملعب تشرين حملت الفوز الأول لفريق النضال وسجله على فريق الكرامة بهدفين مقابل لا شيء، ليقفز بهذا الفوز فريق النضال إلى المركز الرابع برصيد 4 نقاط بالشراكة مع فريق المحافظة الذي يتأخر بفارق الأهداف. الشوط الأول تبادل فيه الفريقان الهجمات وأسهم حارس النضال في إبقاء النتيجة على التعادل السلبي، لتحمل بداية الشوط الثاني تسجيل النضال للهدف الأول عن طريق المخضرم ناطق يوسف بتسديدة بعيدة جاءت مع الدقيقة 57. اللاعب الشاب أحمد جوابرة وقع على الهدف الثاني لفريق النضال في الدقيقة 83 ليستقر الكرامة بهذه الخسارة في المركز قبل الأخير ب3 نقاط. الحمد لله اليوم اللاعبين مع تصميم اللاعبين وتصميم حتى الجهاز الفني والاداري والكل، انه الحمد لله حققنا 3 نقاط مهمه كثير، يعني كنا بقاع الترتيب، وهلا الحمد لله شوي شوي ان شاء الله بجهود الكباتن ان شاء الله هيك نتائج تكون منيحه، وطموحنا هلا ان شاء الله التاهل الى التجمع النهائي ان شاء الله يا رب. فريقنا انا واثق منه ان شاء الله رح يكون لقدام احسن، بس هذا دوري بدك تمر بكل الظروف. كنا نحن مارقين 3 اسابيع بظروف صعبه، القرعه شوي كانت ظالمه علينا، يعني هي قرعه ما فينا نحكي عليها شيء، بس الحمد لله قدرنا نحقق اول فوز، وهي بدايه الطريق ان شاء الله لقدام.